الله وبركاته. كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ نتمنى اموركم تكون كلها بخير وبالف خير وانتم كتشاهدوا هذا الفيديو، ويلقاكم ان شاء الله في احسن الاحوال. وكما العادة كنجدوا اللقاء ديالنا بوصفه جديدة ان شاء الله اللي غتكون ضمن الوصفات الطبيعية للجمال. قبل ما نبداو بالطريقة والمكونات اللي غادي نحتاج في هذه الوصفة هذه، تنبغي دائما نذكركم الا كانت هذه الزيارة الاولى لكم للقناة، او بالنسبة للزوار الجدد اللي اول مرة كيكتشفوا القناة، ما تنساوش الاشتراك، تفعيل الجرس باش يوصلكم دائما الجديد، واكيد التعليقات ديالكم و les likes ديالكم على الفيديو. بالنسبة لوصفه اليوم غادي نحضر معكم واحد الماسك رائع لمحاربة الهالات السوداء. كيف ما كنعرفوا يعني بزاف البنات تعانوا من هذا المشكل اللي عنده يعني اسباب كثيرة، سواء التعب او قلة النوم عفوا، يعني اسباب متعددة كتساهم في يعني ظهور الهالات السوداء. ان شاء الله في هذه الوصفة هذه غادي تهني من هذا المشكل هذا. ندوزو للمكونات اللي غادي نحتاجو فيها. بالنسبة للمكونات اللي غادي نحتاج، فكيف ما كتلاحظوا غنحتاج مكون واحد فقط، مكون واحد رئيسي اللي هو بطاطا. كان بطاطا يعني اي دار دخلتي ليها موجودة. بالحق بزاف البنات يعني ما تعرفوش الفوائد ديالها، خصوصا يعني الهالات السوداء كتحارب بشكل كبير البنات في يعني في محاربة الهالات السوداء. المهم البنات عندي هنايا بطاطا وعندي القطن. بركة الله، اول حاجة غادي نحك هاد البطاطا مزيان، غادي ندوزها في الحكاكه، من بعد غادي نصفيها وغادي ناخذ فقط الماء ديالها. بعد ما حكيتها مزيان كيف ما تيبان لكم، من بعد غادي ناخذ صفايه وغادي نبدا نصفي هاد البطاطا. نحاول نضغط حتى نخرج داك الفائض ديال الماء اللي كاين في البطاطا. واخيرا هذا هو الماء ديال البطاطا. فكيف ما كتلاحظوا يعني طريقه التحضير سهلة، يعني بخطوات بسيطة تتكوني يعني صايبتي وصفه ديالك لمحاربة الهالات السوداء بابسط الطرق. فهنا بعد ما يعني عصرت ديك البطاطا، درت هذا الماء تبرد، درته في الفريغو تبرد واحد شوية. من بعد غادي نبدا ندير القطن باش يفزق مزيان بداك الماء ديال البطاطا. القطن ديالي مزيان تنحس به بلي بارد، ولا البنات ضروري خصكم تديروا هذا الماء يبرد مزيان في الثلاجة، عاد تحطوه على يعني تحت العينين ديالكم بلاصة الهالات السوداء. فهنا بعد ما فزقت القطن ديالي مزيان، يعني حتى نكون بيت حتى الليل عاد نطبق هذه الوصفة هذه، ما عندي باقي ما يدار، يعني غادي غير نتكا. من بعد غادي نديرها واحد ربع ساعة او نص ساعة، ماشي مشكل كاع الا خليتها يعني بزاف على العينين ديالك، يعني ما تخافي ما والو. تحت العينين عفوا البلاصة ديال الهالات السوداء، يعني نص ساعة هي الحد الادنى. نتمنى البنات تجربوا هذه الوصفة هذه في البيوت ديالكم، هي رائعة وعندها نتائج اللي فعلا يعني تيبان الفرق فاش ديريها. نتمنى هذه الوصفة هذه تنال اعجابكم. وقبل ما نودعكم تنبغي دائما نذكركم ما تنساوش الاشتراك، تفعيل الجرس باش يوصلكم دائما الجديد، واكيد التعليقات ديالكم و les likes ديالكم على الفيديو. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.